السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تسمعون صوتي؟ نعم يا شيخنا، حياكم الله. عليكم السلام ورحمة الله. بارك الله فيكم. حياكم الله سيدنا. بارك الله فيكم وبعد. أكرمكم الله. الدكتور عبد الناصر بجواري يسلم عليكم. بلغوا سلامي ودعائي. الله يبارك فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. وبعد، فإني أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني لأسأل الله تبارك وتعالى أن يشرح صدورنا، وأن يجعلني وإياكم ممن يتدبرون القرآن الكريم فيطبقون ما تدبروه من كلام ربهم. وها نحن نلتقي في لقائنا هذا عن تدبر سورة الكهف، وكنا قد توقفنا عند قول الله تبارك وتعالى: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. ثم يبين الله تبارك وتعالى سرعة زوال تلك الدنيا وقصر زمنها بقوله: إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. فالله تبارك وتعالى يشير إلى سرعة زوال الدنيا بأن كل ما تراه على تلك الأرض إنما هو زينة لها، وذلك بغرض الابتلاء. الزينة هي ما يتزين به بحيث يجعل الإنسان ينظر إليه نظرة عجيبة، لكنه لا يدرك أن هذا هو مجرد زينة فانية. فكل المقومات التي تراها في الدنيا إنما هي زينة جعلها الله تبارك وتعالى كالزخرف الذي يبرق أمام الأعين فيغريها، ثم سرعان ما يندثر. فهذه هي الزينة. فكل ما على الأرض إنما هو زينة نراه أمام أعيننا فننبهر به، وسرعان ما يندثر. ولذلك رب العباد شبه الدنيا في 3 مواضع في القرآن الكريم: في سورة يونس، وفي سورة الكهف التي بين أيدينا، وفي سورة الحديد. يشبه الله تبارك وتعالى الدنيا في المواضع 3 بماء أنزله من السماء فاختلط به نبات الأرض. هذه أسس التشبيه في المواضع 3. يتخير الله المشبه به دائما في القرآن من الأشياء الثابتة
الباقية التي لا تتغير على مدار الزمان وعلى مختلف الأماكن. فالماء الذي ينزل من السماء لا يزال ينزل الماء من السماء كما نراه، ولا يزال يختلط به نبات الأرض كما نرى. وهذا يذكره الله تبارك وتعالى في كل تشبيه، يعني دائما تدرك من التشبيهات في القرآن أن المشبه به دائما شيء ثابت معلوم لكل زمان ولكل مكان. حتى في قول الله تعالى فجعلهم كعصف مأكول، العصف المأكول مفهوم الناس عنه منذ أن أنزل الله القرآن حتى زماننا هذا لا يزال المفهوم واحدا. فالعصف المأكول هو المتبقي من ورق الشجر بعد أكل الحيوان. الحيوان عندما يأكل الأوراق فإن هناك بعض الأوراق تتبقى منه فتقع تحت قدمه، يعني يهرسها بقدميه ويروث عليها. فأراد الله أن يشبههم بهذا الشيء الحقير وهو العصف المأكول. وكذلك كل تشبيه في القرآن الكريم. فالله تبارك وتعالى عندما يشبه بشيء ثابت لا يتغير، كما شبه الدنيا بالماء الذي أنزله الله من السماء. خلي بالك معي، فاختلط به نبات الأرض. أين الفاعل هنا؟ فاختلط به نبات الأرض. الفاعل هنا هو نبات الأرض. إذن نبات الأرض كما يذكر الله هو الذي اختلط بالماء، مع أن الفعل اختلط ما يقع بعد الماء يكون هو الأصل، بعد الباء يكون هو الأصل وهو الكثير. يعني عندما أقول خلطت الحليب بالشاي، يكون الشاي هو الأصل الموجود في الكأس وهو الأكثر، ووضعت الحليب عليه. وإذا قلت خلطت الشاي بالحليب يكون الحليب هو الأصل وهو الأكثر. فعندما قال الله تبارك وتعالى فاختلط به نبات الأرض، جعل الماء هو الأصل والنبات هو الذي يختلط بالماء وليس العكس. نحن نفهم أن النبات يكون في الأرض ويأتي الماء فيختلط به. لما رب العباد جعل الماء هو الأصل وجعل النبات هو الذي اختلط بهذا الماء؟ لأن وضع النبات في الأرض للإنسان دخل فيه، فالإنسان هو الذي يضع البذر في الأرض، لكن الماء الذي ينزله الله من السماء لا دخل لأحد من البشر فيه. ولذلك رب العباد يقول في آية أخرى أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. إذن جعل الله الماء هو الأصل
لأنه لا دخل للإنسان في إنزاله، ليتفق مع قول الله تعالى: أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ من الزارع؟ الله تبارك وتعالى. طيب، ما مهمة الإنسان؟ مهمة الإنسان أنه حارث، بمعنى أنه يضع البذر في الأرض. فالإنسان حارث وليس بزارع، لأن الزارع هو الله تبارك وتعالى، لأنه جلت قدرته هو الذي ينبت هذا الزرع. لكن رب العباد لكي يعلمنا بعض الدروس في الإخلاص وفي الأخذ بالأسباب، قال الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل. تأمل معي، أنبتت 7 سنابل. أنبتت هي، والضمير هي هنا يعود على ماذا؟ يعود على الحبة. طيب، هل الحبة هي التي تنبت، أم أن الله تبارك وتعالى هو المنبت؟ الحبة تنبت يا جماعة، أم أن الله سبحانه وتعالى هو الذي ينبت؟ الله هو الذي ينبت. طيب، لكن الله تبارك وتعالى أسند الإنبات هنا للحبة، ليقول لك إن الحبة المنتقاه بإخلاص من الزارع، وهيأ لها الأرض فأخذ بكل الأسباب ووضعها في أرض صالحة للإنبات. إذن يشير إلى أنك ينبغي أن تكون صدقتك من حلال. فإذا انتقيت صدقتك من حلال ووضعتها في موضعها، يعني ليست من حلال فقط، لا، وإنما من حلال ووضعتها في موضعها. ولذلك الإنسان مطالب بأن يضع صدقته في موضعها، فأسند الله تبارك وتعالى الإنبات هنا للحبة. ماشي؟ إذن أنت مطالب بأن تتخير صدقتك من حلال، وأن تضعها أيضا في موضعها الذي تضمن بإذن الله أن يكون موضعا حلالا طيبا مباركا فيه. وبالمناسبة، ونحن في تلك الآية الكريمة نلحظ ملحظا تدبريا دقيقا. فقال الله: كمثل حبة أنبتت 7 سنابل. وقال الله في سورة يوسف: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر. ماذا نلاحظ؟ العدد واحد، 7 و7، والمعدود واحد، لكنه ذكر المعدود في موضع 7 سنابل، وذكرها في سورة يوسف 7 سنبلات. ما الفرق بين 7 سنابل
وسبع سنبلات. 7 سنابل، كلمة سنابل يسمونها جمع تكسير، جمع تكسير. وجمع التكسير ها هنا يعني لا يدل على حقيقة العدد الذي قبله، وإنما يدل على كثرة هذا العدد وكثرة المعدود. ف7 سنابل تعني سنابل كثيرة في العدد وفي المعدود، سواء كانت 7 أو أقل أو أكثر، لكنها لا تعني 7 بالضبط، لأن الله تبارك وتعالى عندما وعدها هنا فوعد بأن الحبة إذا أنفقت في سبيل الله فأنت بالضبط كمثل الحبة التي أنبتت سنابل كثيرة. ولذلك قال الله بعدها: والله يضاعف لمن يشاء. لكن 7 سنبلات، سنبلات جمع مؤنث سالم، وجمع المؤنث السالم يدل على حقيقة العدد الذي قبله، بمعنى أن الملك عندما رأى 7 سنبلات بالتمام، ما رأى كسرة. ليس المراد ها هنا أنه رأى كثرة من السنابل، لا، هو رأى 7 سنابل بالعدد والتمام، فتلك كانت رؤيا الملك. إذن هذا من دقة التعبير القرآني. لكن نعود إلى التشبيه. عندما ننظر في أسلوب التشبيه للدنيا في سورة يونس نجد أن رب العباد أطال في وصف المشبه به. إنما مثل الحياة الدنيا، هذا هو المشبه، كماء أنزلناه من السماء، هذا هو المشبه به. أطال في وصفه وفي بيانه، فقال: فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. لماذا أطال الله تعالى في المشبه به هنا؟ لأن الله جلت قدرته يعالج قلوبا مكذبة، قلوبا تكذب بالبعث وتكذب بالحساب وبالجزاء، فكان لا بد من الإطالة. وهذا يعطينا درسا في أساليب التربية. هناك من يتطلب منك أن تفصل له وأن توضح له وأن تبين له بالتفصيل، لأنه مكذب، لأنه منكر، والمنكر والمكذب يتطلب منك تفصيلا. وهنا في سورة الكهف، وأنا سأفصل القول في هذا التشبيه مرة أخرى بالتفصيل الدقيق، ونحن نتكلم عن آية الكهف.
لكن تأمل سورة الكهف الآن إشارة سريعة كده: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما. تلاحظ حذف مراحل كثيرة وتراحل سرعة في الأداء، فلا يزال الماء يختلط به نبات الأرض فإذا به يصبح هشيما تذروه الرياح، لأن الله يعالج قلوبا اغترت بالدنيا. في سورة الكهف القلوب المخاطبة هي القلوب التي اغترت بتلك الدنيا، فأراد الله تبارك وتعالى أن يشير إلى أن تلك الدنيا سريعة الزوال، مهما طالت مراحلها فهي سريعة الزوال. وهذا يتناسب مع قول الله تعالى الذي معنا: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوه. هذا التزين الموجود في الأرض إنما هو ابتلاء وإنما هو اختبار. نذهب إلى التشبيه في سورة الحديد. ندن الله تبارك وتعالى أطال المشبه هنا عكس ما في سورة يونس. هنا قال: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. لماذا يطيل الله المشبه هنا في سورة الحديد على عكس المواضع الأخرى؟ لأن الله يخاطب قلوبا مؤمنة فترت عن الطاعة والإيمان. سورة الحديد قبل هذه الآية بآيات: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. إذن هنا يعالج الله تبارك وتعالى قلوبا فترت عن الطاعة وفترت عن الإيمان، فالله يذكرها بأن تلك الدنيا مراحل زينة، فهي لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد إلى آخره. وبإذن الله ستكون لنا وقفات ونحن عند قوله تعالى: اضرب لهم مثل الحياة الدنيا، عندما نصلها بإذن الله. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها. ما العلة؟ قال الله: لنبلوهم أيهم أحسن عملا. البلاء هو الاختبار، والاختبار ليس مصيبة كما يعلم البعض، يعني ما يبتلي الله به العباد اختبارا لهم لا يكون مصيبة إلا على من يخفق في الاختبار، من يرزق في الاختبار، لأن الله قال هنا: لنبلوهم أيهم أحسن عملا. فمن سيحسن العمل فهذا نجح في الاختبار، ومنهم من لا يحسن العمل
فهذا لم ينجح في الاختبار. ونلاحظ أن الله تبارك وتعالى يريد منا أحسن العمل، فإذا عملت عملا فينبغي أن تحسنه وأن تتقنه. فالعمل المطلوب منك أن تحسنه وأن تحسنه وأن تزينه وأن تكون مخلصا لله فيه، لأن العمل يتطلب منك إخلاصا. فهذا هو المطلوب منك. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. لجاعلون ما عليها، نعم، ما على الأرض. الصعيد هو التراب، طبقة التراب التي تظهر على وجه الأرض ولا نبات فيها. والجرز الأرض الخالية من النبات، أو الأرض التي أكل نباتها الجراد. فالجراد عندما أكل الزرع الذي كان في الأرض فتصبح أرضا جرزا. أرضا جرزا يعني خالية من النبات، خالية من الزراعة. فالله تبارك وتعالى كما قال في سورة يونس التي كنا معها منذ قليل: وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كأن لم تكن موجودة بالأمس. فالأرض وما تراه من زينة عليها، الله يقول: سنجعل ما على تلك الأرض صعيدا جرزا فلا تغتر بما فيها ولا تهلك نفسك على هؤلاء الذين يعاندون فلا يؤمنون. ثم يبدأ الله تبارك وتعالى الحديث عن قصة أصحاب الكهف. وقصة أصحاب الكهف في سردها عجب في إخبار الله بها، لأنهم كما نعلم يعني اليهود كلفوا من يسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن عدة أمور من قصة أصحاب الكهف، ظنا منهم أنهم يعجزون. ولذلك الله تبارك وتعالى أخبر نبيه صلى الله عليه وسلم بتلك القصة كما سنتدبرها. ونحن كما أؤكد أننا لا نفسر، وإنما نحن نتدبر المعنى فنفسر بالقدر الذي يجعلنا نتمكن من الله تبارك وتعالى عندما ذكر قصة أصحاب الكهف أولا ذكرها في موضع واحد لم تتكرر في القرآن، يعني لم ترد في مواضع أخرى، هي هنا في الكهف وفقط. ثم ذكرها بأسلوب بديع عجيب، فذكر القصة مجملة
في آيات معدودة، جملة، ثم فصلها بعد الإجمال. يعني قصة أصحاب الكهف من القصص التي ذكرت جملة ثم فصلت، وهذا لا يستطيعه البشر. لا يملك البشر أن يوجزوا قصة بهذا الإيجاز البديع. عندما قال الله تعالى: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. كده انتهت القصة على سبيل الإجمال. هذا إجمال. ثم بدأ يفصل الله تبارك وتعالى أحداث القصة. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. لكن تلك الآيات المعروضة أمامكم الآن إنما هو إجمال لتلك القصة. ولذلك أهل القصة من البشر يرون أن هذا خللا، لأنهم يرون تعليق المخاطب بنهاية الحدث حتى يتشوق وتكون هناك إثارة. حتى في قصة أصحاب الجنة يقولون إن قصة أصحاب الجنة لم ترد على نظام القصص المعروف عند البشر، ففيها خلل من وجهة نظره. لماذا يا جماعة؟ قالوا القصة لا تذكر النتيجة إلا في النهاية. النتيجة في القصة لا تكون إلا في النهاية حتى تكون هناك إثارة وتشويق. لكن قصة أصحاب الجنة النتيجة جاءت في البداية. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. هذه هي النتيجة. يقولون النتيجة هنا كان ينبغي أن تكون في النهاية، لكن هذا يؤكد أن هذا القصص إنما هو من الله تبارك وتعالى. فالله جلت قدرته ذكر تلك القصة وهي قصة أصحاب الكهف في قوله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. أصحاب الكهف، الكهف هو مكان أو حفرة في مكان مغلق، من دخله لا يرى، من دخل الكهف لا يرى من الخارج. طيب، الرقيم هو الشيء المرقوم أي المكتوب عليه، كما قال الله: كتاب مرقوم أي مكتوب عليه، كحجر ونحوه، ولعله كما يقولون
حجر كان على باب الكهف رقم عليه أسماء هؤلاء الفتية. هؤلاء الفتية كانوا مرقومين، يعني مكتوبين على هذا الحجر على باب الكهف كما يقول البعض، والله أعلم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ يعني هل هم أصحاب الآية العجيبة الوحيدون؟ لا، عندنا آية وآيات عجيبة كثيرة، وليس بالضرورة أن تكون تلك الآية هي الوحيدة العجيبة. ثم يبدأ الله تبارك وتعالى في ذكر تلك القصة حتى ننهل منها الدروس المستفادة. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عندما نتأمل تلك الآية الكريمة لنتدبرها ندرك أنهم أخذوا بالأسباب البشرية أولا، ثم توجهوا إلى الله بالدعاء. إذن أنت مطالب قبل أن تتوجه إلى الله بالدعاء، وقبل أن تطلب من الله أن يؤتيك من لدنه رحمة، أنت مطالب أن تأخذ بالأسباب البشرية. فهؤلاء أووا إلى الكهف، لجأوا إلى الكهف، ماشي، فروا بدينهم إلى مقر لا يراه فيه العباد. فهذا أخذ بالأسباب. ومنهم نتعلم أننا نأخذ بالأسباب ثم نتوجه إلى الله بالدعاء. ولذلك رب العباد يقول تبارك وتعالى: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته. شوف، أمر بالأخذ بالأسباب حتى يترتب عليه أن ينشر الله عليهم من رحمته. فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته. ولذلك يعني من حسن التوكل على الله أن تأخذ بكل الأسباب البشرية كأنك ما تركت سببا بشريا واحدا إلا وأخذت به. لا تترك سببا بشريا واحدا إلا وتأخذ به. هذا من حسن التوكل على الله. ثم تأمل معي: يتوكل قلبك على الله تبارك وتعالى وكأنك ما أخذت بأي سبب بشري. أقول مرة أخرى: يعني إياك أن تعبد السبب البشري، إياك أن تتكئ عليه، لا،
أنت لا تتكئ على هذا السبب، وإنما تأخذ بكل الأسباب البشرية كأنك ما تركت سببا واحدا إلا وأخذت به، ثم تتوكل على الله تبارك وتعالى وكأنك لم تأخذ بأي سبب بشري، تلح على الله تبارك وتعالى في طلبك وفي دعائك. أدي معنى الأخذ بالأسباب. فالله تبارك وتعالى يعطينا درسا هاهنا، أن هؤلاء الفتية أخذوا بالأسباب البشرية أولا، إذ أوى الفتية إلى الكهف، وهؤلاء فتية. الفتية جمع فتى، والفتى الشاب في مقتبل العمر، فمع أنهم شباب في مقتبل العمر إلا أنهم أخذوا بتلك الأسباب، فقالوا ربنا. شوف، رب العباد يعطف قولهم بالفاء. الفاء تفيد الترتيب، يعني ما بعدها مرتب على ما قبلها، يعني لم يقولوا ربنا آتنا من لدنك رحمة إلا بعد أن إيه؟ إلا بعد أن أووا إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك. الرحمة التي يعني تتنزل على العباد وذكرها الله في كتابه الكريم، ذكر أن هناك من الرحمة الرحمة العامة، الرحمة العامة التي تتنزل على كل الخلائق، فتلك رحمة عامة للجميع التي بها يرزق الجميع ويمطر الجميع ويحيا الجميع ويعيش الجميع، والمسلم وغير المسلم الكل مستفيد من رحمة الله تبارك وتعالى العامة. لكن هناك رحمة خاصة للمؤمن، وهي رحمة التوفيق والتأييد، هذه كلها رحمة خاصة بعباد الله المؤمنين، الله يوفق لها من يشاء من عباده. وهناك رحمة لخاصة الخاصة، وهي التي يدخرها الله تبارك وتعالى عنده ويمنحها من يشاء من عباده، يعني لا يمنحها للكل. الله تبارك وتعالى يعلمنا أننا عندما نطلب منه الرحمة نطلب قمة أنواع الرحمة. ربنا آتنا من لدنك، خلي بالك لدنك ظرف، ولدنك أقرب من عندنا في الظرفية كمان، يعني الرحمة التي من لدن رب العباد رحمة منه يدخرها عنده لعباده. فالله يعلمنا أن نطلب قمة أنواع الرحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة. لا يطلبوا من الله الرحمة، نعم، لأنهم
لا يملك أحد من البشر أن يرحمهم وهم في هذا المكان، يعني وهم في الكهف. لا يملك أحد من البشر أن يرحمهم، وإنما الرحمة تتنزل عليهم من لدن رب العباد، وهو القادر سبحانه وتعالى. ولذلك رب العباد علمنا أن نلجأ إليه بالتضرع إذا أصابنا البأس، كما قال الله تعالى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. نعم، في البأس، لأنه مفهوم عام لكل ما يقع على الإنسان من بأس في الدنيا. ونحن مطالبون أن ندعو الله على كل حال، لكن عندما يكون الإنسان في بأس، رب العباد هو الذي يوجهك ولست أنا. رب العباد يقول: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. الإنسان عندما يصاب بالبأس في الدنيا يهرع إلى البشر ويهرع إلى الناس. طيب، الله يوجهك، يقول لك عندما تصاب بالبأس تضرع يا أخي إلى ربك. ولذلك خلي بالكم، لولا حرف يسميه العلماء حرف امتناع لامتناع. لولا حرف ايه؟ لولا امتناع لامتناع. لولا انشغالي لزرتكم. ده امتناع لامتناع ولا امتناع لوجود؟ لولا انشغالي لزرتكم. امتنعت الزيارة لوجود الانشغال. إنما لو زرتكم لأكرمتكم. امتنع الإكرام لامتناع الزيارة. امتنع الإكرام لامتناع الزيارة. إذن لولا امتناع لوجود، هذا أصل معناه. لكن عندما تجد بعده إذ وفعل ماض بعد إذ، يعني إذ وجملة فعلية فعلها فعل ماض، فتكون لولا هنا للتوبيخ وللتقريع. ولذلك لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. إذ وفعل ماضي. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. إذن الله تبارك وتعالى يوبخ كل من يصيبه البأس ولا يتضرع إلى الله.
وما نراه في هذه الأيام من بأس شديد واقع على المسلمين. فنحن كلنا ينبغي أن نتضرع إلى الله تعالى. طيب، لماذا تضرعوا؟ يعني لماذا تخير القرآن تضرعوا؟ ما التضرع؟ تعلمون أن التضرع مأخوذ من ضرع، وضرع هو الضرع، والضرع هو عنوان المدر للبن. ضرع الحيوان المدر للبن. الحيوان المضر للبن لولا أنه يتضرع لصاحبه، بمعنى أنه يتذلل فيفرج رجليه هكذا ويتضرع لصاحبه، وإلا ما استطاع صاحبه يأخذ قطرة حليب بيده. والفلاحون يعرفون هذا. البقرة لولا أنها تتضرع لصاحبه أن يأخذ منها قطرة حليب واحدة، ولا استطاع صغيرها أن يرضع منها إن لم تتضرع وتتذلل. فالله تبارك وتعالى يريد من عباده أن يتضرعوا بهذه الطريقة. عندما يصيبك البأس تضرع لربك، تذلل لربك. هو مأخوذ من الضرع ومن ضرع، والضرع هو ضرع الحيوان الذي يدر اللبن ويأتي لنا بالحليب وإلى آخره. لو لم يتضرع الحيوان ما استطاع صاحبه أن يأخذ منه لبنا. الله تبارك وتعالى يريد من العباد أن يتضرعوا وأن يتذللوا لربهم. من منا عندما أصابه البأس الشديد تضرع إلى ربه، مع أنه يرتاح نفسيا، ورب العباد هو الذي يوجهك الآن. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. انظر إلى المقابل: ولكن قست قلوبهم. ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. أصحاب الكهف أووا إلى الكهف أولا، ثم قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ونتوقف هنا عند هذا القدر، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقني وإياكم الفهم والتدبر. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.